أطيب كوكتيل فواكه رح نحضره اليوم مع بعض. لتحضير كوكتيل الفواكه عندي هون مجموعة من فواكه الصيف الموسمية: درائن، عنب، موز، مانجو، تفاح، خوخ، الفواكه المتواجدة عندكم. هلأ عندي هي الكاسات، رح ضيف أول شي المانجو بهذا الشكل، درائن، موز، خوخ، تفاح، العنب، عصير البرتقال فريش طبعا، عصير الفراولة والموز والعسل وكريم شانتيه، خلطتهم بالخلاط. رح اضيف طبقة منهم، شوفوا قوامه مثل الايس كريم. عصير المانجو مع العسل، طبعا مانجو مجمد، القشطة البلدي، عندي الكريمة الشانتيه، عندي حبات من اللوز منقوع قبل بيوم بمي باردة، صفيتهم من المي رح زين فيهم، العسل. كوكتيل الفواكه صار جاهز معنا، ما شاء الله ما تتخيلوا طعمته كتير طيبة. هلأ صار وقت ندوق كوكتيل الفواكه. Delicious! لا تنسوا اللايك والاشتراك ورنوا الجرس. شكرا مامي.